احنا ما كيما يقول لك certes les trois défaites يضروا شويه، mais عندنا فريق بلي انا كيما jusqu'à maintenant في confiance باللي راح نعاودوا نولوا في البطوله هذه، في البطوله والكاس افريقيا اللي راح تبدا ان شاء الله يوم الاحد ان شاء الله. ورانا رايحين بكل عزيمه ان شاء الله، ب un autre moral كدايا، parce que هذه منافسه افريقيه، وان شاء الله نعودوا بنتيجه ايجابيه، بالك هذه اللي راح تخلينا نعاودوا نديروا الانطلاقه اللي كنا نستناو فيها في البطوله ان شاء الله.